اهلا وسهلا، كي دايرين الغزالات ديالي؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ بارك عواشركم، كلشي مزيان. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم فيديو جديد، داكشي اللي كيبغي الخاطر اختي. اليوم جيت لك، قولي لي غير الشقه، الشقة تابعنا تابعنا وصافي. المهم اليوم غادي جيت معكم بهذا الفيديو، هنا غير مقتطفات كنوريكم. فيديو زوين البنات. المهم داك فيه تحفيز، فيه نشاط، فيه حداقه، فيه شوية د الهضره. المهم بقاو معايا فيديو من الاول حتى الاخير فضلا وليس امر بطبيعة الحال. وقبل ما نبدا نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايوا اختي بلا ما تخلعي بلا ما تدهشي، اليوم قررت نخمل هاد الكوزينة هادي منين يعني من تقريبا من رمضان البنات، يعني في هذيك العواشر ديال رمضان حتى دابا العواشر ديال قرب ان شاء الله العيد الكبير، الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة وطول العمر. صافي قررت اليوم ندير تنظيف عميق لهاد الكوزينة هادي المتواضعة كما كتشوفوا، الحمد لله. مهم واخا شوية مضيقه وداكشي، ولكن الحمد لله الواحد غير ينظف البلاصة فين كاين وينظمها، المهم كتكون جنة عنده والله القسم. هادشي اللي كنقول انا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. اول حاجة البنات بديت بها، المهم هنايا طلبات لي الكوزينة بلا ما تضحكوا عليا اختي، هادشي اللي عطا الله. طلبات لي الكوزينة شي 3 ايام هكا باش قديتها اختي. موالفه كان ديك الساعة اختي شحال هادي باش كنا شوية مازال الصحة، مازال شوية الصغر، مازال سميتو اختي. كنت ديك الساعة تبارك الله الكوزينة ندردك عليها في نهارها. دابا اختي صافي مبقيتش كنقد، درت غير بشوية عليا اختي ويدي غير بوحدها. راه نتوما عارفين وما حيلتي الدراري، راه عندي وليد صغير هكا صغار، ماشي زعما عندي وليدات صغار داكشي، وعندي الاولاد ما عنديش اختي حتى البنت لا زعما غادي نقول لكم تعاوني مني كنصايب لهم هكا غدا كاسكروط. المهم بلا ما نقول لكم العيالات غادي تعرفوني شنو يعني داكشي. علاش انا كما قلت لكم خدمتها غير بشوية عليا، لان علاش لقيتها شوية ماشي شوية توسخات نيت داكشي نيت، ومع الغبرة وعندي الشرجم هكا على برا، يعني صافي ما بقيتش قاده ندخل نيت نصايب فيها شي. شحال ما شاركت معكم حتى حاجة للبنات، ما درت فيها لا وصفات لا شهيوات لا والو، راه من رمضان صافي يعني غير كندسسها، غير كنغسل دوك المواعين، كنطيب هكا الغدا والعشاء، ولكن شي حاجة اللي وكان يعني كندخل ليها غير بالسيف كما كنقولوا. يعني الا توسخات الكوزينة، الكوزينة اختي هي الدار، دائما كنقولها ونعاود. الكوزينة اول حاجة كتمشي مثلا تشري دار ولا مثلا تمشي تكري، شنو كتقلب المراة؟ كتمشي تشوف الكوزينة هي الاولى، عاد كتشوف البيوت شنو فيهم. وصافي. المهم حاولت هكا، المهم نشارك معكم بحال هكا يعني شوية تفاصيل وداك الشيء. المهم كما عرفتونا حنايا كاين البنات ولا العيالات كيعجبهم بحال هكا فيديوهات اللي كيكون فيهم حماس، واكثريه دابا حنا في العواشر. ايوا نوضي اختي غير تشجعي ما عندك ليه هروب كما كنقولوا. الا لقيتي اختي اللي عندها تبارك الله ما تجيب المساعدة، علاش لا؟ حتى هي يعني الواحد يتكيس على صحته، تقدر ديرها الا كانت العوين بحال هكا، تقدري ديري كوزينتك هكا حتى نهار ونص ولا سميتو. المهم على حسب كل وحده شنو عندها في المواعن. هادشي نقدر نقول لكم، واخا انا كنقول راه ما عندي حتى شي مواعن نيت كثارين، ولكن باش كتجي تخملي ولا مثلا تجي كيجي هكا الرحيل، تنقول منين جاوني هادشي؟ واش جابهم لي شي حد؟ المهم ما تضحكوش عليا صافي. عرفتي دابا هاد النهار هذا غنشارك معكم فقط هاد الفيديو، لان يعني جاني الا جيت نوريكم كلشي يعني من الاول حتى الاخر، يعني كيفاش صيبتها. راه عرفتي كي جات، راه تبارك الله يمكن شي ساعتين غادي تبقاو تتفرجوا، راه ما يمكنش. المهم غادي نقسمها لكم، درت هكا فيديو نقسم لكم الطرف الاول والثاني. المهم الا عجبكم البنات، عجبكم هكا الفيديوهات قولوها لي وصافي. المهم بديت هنايا اول حاجة قبل ما تبداي ضروري تحاولي يعني تنظمي وقتك هكا وتنظمي المسائل ديالك باش ما كتغلبكش الحاجة. ماشي تجي مع كنشوف بعض العيالات يعني ما عرفتش انا، ما عرفتش علاش كيديروا هاد القضية هادي. المهم ماشي كلشي، كنشوف بعض منهم تتخرجك الكوزينة كاملة تحطها لك في الارض باش كتبقى تجمع حتى كتولي تهد. بعد صافي انت كيجيك مثلا خرجه على غفلة ولا يجيك شي حد ولا فهمتي، كتولي ما حيلتك كوزينه ما حيلتك لهذا. المهم وبعد ما كتعياي انت بعد ما، انا والله ما نكذبش عليكم راه غير غسلت هذا الشيء، هادو راه غير المواعن هنا، غير المواعن اللي صغارين اللي كاينين مثلا في داك المجر داك اللي كنت كنحطو واللي دايراه في الشبكة هكا تحت هذيك الطابله. هادشي اللي غسلت هانتوما كتشوفوا هنايا شو كيمنظمه هنايا باش ما انا كنت جبت تقضيه. المهم كل حاجة باش ما نصيبش ما ندركش على راسي، درت هكا واحد جوج بانيوات، درت بانيو فيه تيدو جافيل والماء سخون، وجلست اختي في الكرسي وبديت كنفركهم وكنديرهم في البانيو الاخر اللي غادي نشلل فيهم. المهم هنا راه ما شاركش معكم كلشي، غادي نشارك معكم حكان د الحيوط وداكشي، لان غادي يجيكم كما قلت لكم فيديو طويل. وايضا باش ناخذ حتى انا راحتي، راه ديك البيجامه اللي لابسه راه ماشي ديال الشقة باش ما نكذبش عليكم، راه غير التصوير اللي كنلبسو هكا. وايضا ما دايراش طابليه لان الا درت طابليه ما جاتنيش وصافي. المهم تما النهار الاولاني البنات راني غسلت دوك المواعن اللي ديال الميكا وداك الشيء فركتهم. هذا راه النهار الثاني، هذا عاوتاني النهار الثاني باش ما نقول لكمش. هنا راه مرقده، هنا راه دايرة جافيل هذوك الكيسان البنات وشوية الماء سخون كيخرجوا زوينين. هذا ال produit عاوتاني كنوريه لكم. المهم اللي بغاتو تسكريني بحال داك الو وداك اوني. المهم هذا تا هو زوين. المهم انا عاد جبتو اول نوبه، عرفتي كي كيخرج البنات ما نقول لكمش، كي كيخرج البوطه، كي كيخرج الليج، عرفتي زوين نفعني. وصايبت به الفران، كان الفران ديال الضو كان عندي تا هو موسخ. المهم ما شاركش معكم كلشي بحكم كاين اللي صورتو كاين اللي صافي عييت بحكم التصوير. هانتوما عارفين خصو تكون الصويره هي هذيك، هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم هنا كنوريكم الشربوط، عرفتي تبارك الله والله الا عرفتي خليته هكا غير درت ال produit هو الاول وخليته كيرقاد، فهمتوا؟ خليته ومشيت كندير شغلي حتى بغيت نركب هكا بلاصة. هنايا راه شوفوا فركت هذاك الجليج اللي فوق البوطه وداك الحيط وداك الشيء، عرفتي كان معلك ما نكذبش عليكم. عرفتي راه كتعرفوا نتوما البلاصة اللي كتكون فيها الطياب. طلعت اختي هكا درت شي 3 الكرسيات وهذا. المهم وصافي وفركت هذيك البلاصة، ما عنديش ال tuyau هذاك، ماشي ال tuyau بغيت نقول لكم السلوم. هي في هادشي في حقيقة كيتبغى شي سلوم نيت. المهم كنفكر حتى هو ناخذو ان شاء الله باذن الله الا طول الله في العمر. السلوم دوك السلالم الصغار والله الا كينفعوا البنات احسن من الكرسي. الكرسي كل ساعة كتقولي عندك نزلق ولا شي حاجة. شتي تما صافي فركت هذيك البلاصة، ديك البلاصة ديال كندير فيها التوابل حتى هي. المهم الشرجم، المهم يسمحوا لي، المهم بغيت نعطيكم الطاقة ولكن بحكم ما قديش نصور لان التصوير كيطلب لنا وقت، وايضا التصوير كيبغي خصك تكوني مستورة وهادي وهادي صافي. المهم هادشي اللي كاين. هنا كنوريكم البوطاجات زوينة البنات عجباتني، بحال اللي جديدة، عرفتي حتى الكوزينة ردات اختي جديدة. كتحسي بالراحة، عرفتي الراحة النفسانيه هذه هي الراحة ديال المراة. واخا راه متعب هادشي باش ما نكذبوش نقول لكم لا وراه لا راه متعب. ومن الاحسن اختي المراة اللي عندها كامكانيات من الاحسن تجيب شي مساعدة، علاش لا تعاون هكا ولا تخدم هكا هي بشوية عليها، يعني باش ما الصحة ديالك باش ما تدركيهاش. راه كنا شحال هادي البنات حتى انا راه الكوزينة ما كنتش كاع كنخمم ليها نوض نحيدها في نهارها، ولكن داكشي اختي راه كيرجع على الصحة. هادشي اللي بغيت نقول لك كيرجع على الصحة من بعد ما كتحسيش. وكنا نسيقو هكا ونسيقو بلا صنداله وداكشي. حنا دابا ولا الواحد كيصيب العواقب ديال هادشي كامل. هادشي نوصي بناتي هكا وكنوصي كاع البنات هكا في البداية الوحدات تكايسي شوية على الصحة ديالك، لان الصحة الا مشات راه كتمشي لك كلشي. راه تقدري تشوفي الحاجة بحال هكا وما تقدريش تنوضي لها وصافي. هادشي نقدر نقول لك. المهم هنا صافي صيبت هكا الثلاجة اللي كما قلت لكم بحكم جبت هكا الخضرة وما قديش ما غاديش نديرها فيها. بغيت ندير الثلاجة حتى هي غسلتها نيت عطيتها نيت فركه، درت لها غير شوية ديال مدافي بحال هكا ودرت شوية ديال اوني. ما كنديرش الجافيل البنات، الجافيل راه كيصفر الثلاجة، حاولي ما ديريش. صافي ومن بعد مسحتها هكا بشوية ديال الخل. هادو اللي كان كنشوفوا دابا كنغسلهم هادو اللي كنحط عليهم هذيك سميتها، كنحط عليهم هذيك، يلاه مشات ليا، هادو اللي كنحطو عليهم في الثلاجة لان عندي ديال الدجاج غسلتهم. علاش غادي نضيعهم ونشري وحدين اخرين؟ لا، هما كيتغسلوا بحال هكا. ومهم الحاجة اللي وقعت لي دابا اللي غادي نقولها لكم ديال هادو يا البنات، كنت ما عليا ما بيا، سبحان الله. المهم انا غادي نعاود لكم، نعاودها لكم كل صدق وسميتو. انا شحال هادي ما بقيتش كنصور بحكم تخلعت من واحد المسالة ما عرفتش طرات ليا، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة. المهم من رمضان البنات، من رمضان ويعني كنكون مثلا في الكوزينة بحال هكا، ما نكذبش عليكم كتهرس ليا الحاجة في يديا، ما عرفتش علاش، ما كطيح بعدو، ما كطيحش. بحال دابا هاد الدجاجة هادي دابا راه تهرست ليا، هادي دابا تشوفوا دابا كنغسلهم راه تهرست ليا وحده، والله القسم البنات ما طاحت ليا ما والو في يديا. كنمسحها ماشي حتى كنغسلها، كنمسحها يعني تساليت لهم هكا الغسيل، غسلتهم هكا مزيان وداكشي وحطيتهم كيسقطروا، غير مجرد باش بغيت ندخلها هكا طاحت ليا، ما نكذبش عليكم عرفتي بحال شي بوطه طرطقات، الله يستر تشتات. انا غادي نوريها لكم. وايضا في رمضان البنات راه كنت قلت لواحد الصديقة ديالي نيت في هذا المجال اليوتيوب، قلت لها، قالت لي سعاد شتك ما بقيتيش زعما كتصوري كيما كنا وهادي وهادي. قلت لها شوفي وقعت ليا هاد الشيء يعني هاد الحادثة يعني ديال كاع الماعن اللي عندي في الكوزينة ديال الدجاج، والله البنات الا تهرسوا ليا كاملين، ما عرفتش علاش. كل نهار كتطرطق ليا حاجة ولا كل نهار كتهرس ليا. تصوروا درجه اللي وليت في الاول ما ديت ما جبت، كنقول صافي كتوقع ولا هادي، ولكن مجرد ما كنوض نخمل ولا ندير شي حاجة سبحان الله العظيم ضروري اما انا اما ولادي اما راجلي ضروري تهرس ليا شي حاجة سبحان الله. لدرجة وليت ندير الرقية الشرعية اكثرية، الا طلقت هكا سورة البقرة في الدار كيوقع ليا. دابا راه كنخمل دابا هكا، راني ساده لكم الصوت، راني طالقه سورة البقرة بحال هكا، وهي طيح ليا هذيك الدجاجة في يديا، ما كما قلت لكم ماشي زعما زهقات لي ولا شي حاجة من يدي ابدا. المهم الحمد لله، الحمد لله بعدا من هادشي كامل. شنو تنقول؟ تنقول اللهم تجي في الدجاج وتجي في المواعن وتجي اختي في شي حاجة اللي سميتو، ولا تجيك الله يستر في وليداتك ولا في صحتك، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. شي كنقول وصافي، هادشي اللي كاين يعني. المهم ما عرفتش البنات واش كاين اللي كتوقع له بحال هكا، الا عندكم شي فكرة قولوا لي شنو كاين. المهم درجه اللي صافي كما قلت لكم، علاش قلت لكم هاد الهضرة هادي يعني تكررات ليا من شحال هادي تقريبا، وليت كنلاحظها قلت لكم من رمضان وليت نلاحظها. صافي اختكم الدجاج ما عرفتش ولا كيتصايب عندي في الكوزينة غير بوحدو. ها نتوما كتشوفوا الشا كيتفرتات، عرفتي ولات. انا معمري بحقيقة ما شفت هادشي، ما عمرني في حقيقة هادي ديال كما قلت لكم هادي اللي كنديرها هكا في الثلاجة، عرفتي تشتات الله يستر، عرفتي وبوحده كما قلت لكم ما طاحت ما والو، ماشي نقول لك طاحت لي من يديا، غير جيت كنمسحها بحال هكا وهي دات طاق. ايوا الحمد لله على لطف الله، هادشي اللي قدر الله، الحمد لله الحمد لله ماشي كامل. وصافي هادشي اللي كان البنات، شاركت معكم هاد النهير هذا كما شفتوا. بغيت نعطيكم واحد شوية ديال الطاقة، شوية ديال الحيوية، ما كنبغيوش نديرو شحال من حاجة من راسنا، تنقولوا الله سبحانه وتعالى راه الا ما نضناش ويعني ودرنا العمل ديالنا وداك الشيء، بقينا كنديو في هاد الشيء، يعني الحاجة راه ما غاديش ديريها. وكما عرفتوا دائما المراة اللي كتكون مثلا مشغولة في كوزينه شنو كدير؟ اسهل حاجة انا عزيزه عليا وليداتي هي بطاطا والزيتون اختي وشوية ديال الدجاج، عرفتي جا غزال، هو اللي يعني درت لهم كما عرفتوا، هو اللي جاني ساهل، ما درت اختي لا شلاضه لا والو. وصافي وشاركت معكم هذا النهير هذا، نتمنى يعجبكم، قبلوا عليا ومع السلامة.